في رحاب الحسين عليه السلام للشاعر الكبير عبد الرزاق عبد الواحد. قدمت وعفوك عن مقدمي، حسيرا أسيرا كسيرا ضمي. قدمت لأحرم في رحبتيك، سلام لمثواك من محرم. فمذ كنت طفلا وجدت الحسين منارا إلى ضوئه أنتمي. ومذ كنت طفلا رأيت الحسين ملاذا بأسواره أحتمي. ومذ كنت طفلا عرفت الحسين رضاء، وللآن لم أفطن. سلام عليك فأنت السلام، وإن كنت مختضبا بالدم، وأنت الدليل إلى الكبرياء بما ديس من صدرك الأكرم. وإنك معتصم الخائفين، يا من الذبح لم يعصم. لقد قلت للنفس هذا طريقك، لاقي به الموت كي تسلمي. وخذت وقد ظفر الموت ظفرا، فما فيه للروح من مخرم. وما دار حولك، بل أنت درت على الموت في زرد محكم من الرفض والكبرياء العظيمة، حتى بصرت وحتى عمي، فمسك من دون قصد فمات، وأبقاك نجما من الأنجم. ليوم القيامة يبقى السؤال: هل الموت في شكله المبهم هو القدر المبرم لا يرد، أم خادم القدر؟ سلام عليك حبيب النبي، وبرعمه طبت من برعمه. حملت أعز صفات النبي، وفزت بمعياره الأقوم، دلالة أنهم خيروك كما خيروه، فلم تثلم، بل اخترت موتك صلت الجبين، ولم تتلفت ولم تندم. وما دارت الشمس إلا وأنت للألائها كالأخ التوأم. سلام على آلك الحوم حواليك في ذلك المضرم، وهم يدفعون بعري الصدور عن صدرك الطاهر الأرحم، ويحتضنون بكبر النبيين ما غاص فيهم من الأسهم. سلام عليهم على راحتين كشمسين في فلك أقتم، تشع بطونهما في الضياء وتجري الدماء من المعصم. سلام على هالة ترتقي
بلألائها مرتقى مريم، طهور متوجة بالجلال، مخضبة بالدم العندم، تهاوت فصاحة كل الرجال أمام تفجعها الملهم، فراحت تزعزع عرش الضلال بصوت بأوجاعه مفعم، ولو كان للأرض بعض الحياة لمادت بأحرفها اليتم. سلام على الحر في ساحتين، ومقحمه جل من مقحمه، سلام عليه بحجم العذاب وحجم تمزقه الأشهم، سلام عليه وعتب عليه، عتب الشغوف به المغرم، فكيف وفي 1000 سيف لجم، وعمرك يا حر لم تلجم، وأحجمت كيف وفي 1000 سيف، ولو كنت وحدي لم أحجم، ولم أنتظرهم إلى أن تدور عليك دوائرهم يا دمي، لكنت انتزعت حدود العراق، ولو أن أرسانهم في فمي لغيرت تأريخ هذا التراب، فما نال منه بنو ملجم. سلام على الحر وعيا أضاء، وزرقاء من ليلها المظلم أطلت على 1000 جيل يجيء، وغاصت إلى الأقدم الأقدم، فأدركت الصوت صوت النبوة وهو على موته يرتمي، فما ساومت نفسها في الخسار ولا ساومتها على المغنم، ولكن جثت وجفون الحسين ترف على ذلك المجثم. ويا سيدي يا أعز الرجال، يا مشرعا قط لم يعجم، ويا ابن الذي سيفه ما يزال، إذا قيل يا ذا الفقار احسمي، تحس مروءة 1,000,000 سيف سرت بين كفك والمحزم، وتوشك أن ثم ترخي يديك وتنكر زعمك من مزعم، فأين سيوفك من ذي الفقار، وأينك من ذلك الضيق؟ علي الهدى والجهاد، عظمت لدى الله من مسلم، ويا أكرم الناس بعد النبي وجها، وأغنى امرئ معدم، ملكت الحياتين دنيا وأخرى، وليس ببيتك من درهم، فدا بخشوعك من ناطق، فداء لجوعك من هلك. قدمت وعفوك عن مقدمي، مزيجا من الدم والعلقم، وبي غضب جل أن أدريه، ونفس أبت أن أقول اكظمي، كأنك أيقظت جرح العراق، فتياره كله في دمي. ألست الذي قال للباترات خذيني، وللنفس لا تهزمي، وطاف بأولاده والسيوف عليهم سوار على معصم، فضجت بأضلعه الكبرياء، وصاح على موته أقدمي. كذا نحن يا سيدي يا حسين، شداد على القهر لم نشكم،
كذا نحن يا آية الرافدين، سواترنا قط لم تهدم، لئن ضج من حولك الظالمون فإنا وكلنا إلى الأظلم، وإن خانك الصحب والأصفياء فقد خاننا من له ننتمي، بنو عمنا أهلنا الأقربون واحدهم صار كالأرقم، تدور علينا عيون الذئاب فنحتار من أيها نحتمي، لهذا وقفنا عراة الجراح كبارا على لؤمها الألأم، فيا سيدي يا سنا كربلاء يلألئ في الحلك الأعتم، تشع منائره بالضياء وتزفر بالوجع الملهم، ويا عطشا كل جدب العصور سينهل من ورده الزمزم، سأطبع ثغري على موطئين، سلام لأرضك من ملثم.